منين تصايبي القهوة ديالتك الصباح وياك وترمي بقايا القهوة اللي غيبقى عندك، يعني غنحتاجوهم بجوج. القهوة اللي كتكون الفوق غنحتاجو نديرو بها ماسك، اما القهوة اللي كتبقى لتحت اللي هو التخت ديال القهوة غادي نوريكم دابا اشنو غديروا به، غتصنعوا به وغتصايبوا به اروع ما ممكن ديروا في المقشر، احسن مقشر ممكن في العالم البنات. بالنسبة لي انا هذا اروع مقشر ممكن تجربوه وممكن ديروه بالتخت ديال القهوة. هنايا في هذا المقشر كيف ما شفتوا درتنا التخت ديال القهوة، ديروا الكمية اللي غادا تكفاكم. ضفت عليه زيت الزيتون البنات، ما تكونش يعني الزيت، يعني ما تكون زيت رومية ولا شي حاجة، لا ديروا زيت الزيتون. ضيفوا كذلك ومثال ملعقة من العسل. زيت البلدية راها رائعة في هذا المقشر، هذا خطير خطير البنات، ما يمكنش. شوفوا كيفاش كيبان، انتم كتشوفوا النتيجة بعينكم كيفاش كيخلي البشرة كيفاش كتكون. شوفوا البنات انا ما يمكنش يعني.